شيلة من كلمات الشاعر أبو جبر مشير المسوري يهديها إلى كريمته الغالية بمناسبة زفافها الميمون، فألف ألف مبروك. كما هي مهداة لأمه وأبيه وإخوانه وقبيلته. أداء المنشد أحمد أبو عسر. لطلب أعمالكم يمكنكم التواصل على 772-864-706. تسجيلات استديوهات الكاسات. يا طيور الفرح زفي معانا وغني وانفري بالقصايد لحن في شكل شيله. زفي اجمل سلامي يا طيور قبل ما اجني، اجمل الفل والكاذي واجمل تحيه. زفي الورده والريحان مني وهني اختي الغالي يا ولي وكل الحاميه. عمي يمي وابي بالعرس يا ناس هني، وصروفي عطر صافي للقلوب الساليه. الحروف امطارت والذوق والفن فني، زغردي يا حماد الدور عرس البنيه. سحب الفرح اللي علينا وشني، شاركي فرحة الغالين من كل نية. شلي الصوت من شعري وقولي ولحني، عبري عن فرح قلبي بصورة بهية. قال ابو جابر شعري رغم عن صغر سني، قد كتبته وانا في جو ليلة جالية. الكلمات تهاني 1000 مليون مني، و1000 مليون ترسل بالزهور النادية. يا محمد اخي شارك ابي كل معني، وحد منك ومني تهنية نرجسية. واتابع بالفرح يا خويا وارقص وغني، وصل احبابي قلبي مني اجمل تحية. وصل